عسلامة ومرحبا بكم في قناتي كانفا بالتونسي. عسلامة يا جماعة ومرحبا بكم في الفيديو اليوم، باش نكملوا اللي بديناه في الفيديو اللي فات وباش نصمموا مع بعضنا مخطط أسبوعي وآخر شهري. نبداو بصفحة جديدة وباش نحطوا لها نفس الخلفية، وكيما تشوفوا باش نجمعوا العناصر مع بعضهم كيما تعلمنا في الفيديوهات السابقة، وباش نعملوا لهم copier coller في صفحة جديدة. من بعد باش نعملوا copier coller للعنوان هذايا باش نضمنوا انه التصاميم الثلاثة يكونوا بنفس الخط. نبدلوها لمخطط أسبوعي ونركحوه لهنا في الوسط. من بعد ننزلوا على éléments ونفسخوا l'historique de recherche هذا ونلوجوا على شكل مستطيل. ننزلوا عليه ونحطوه لهنا ونعدلوا عليه، ومن بعد نعملوا له dupliquer بعدد أيام الأسبوع. لهنا لكم حرية الاختيار. أنا عملت مستطيلات هكا، وانتوما نجموا تعملوه في شكل جدول أو أي شكل يعجبكم وتبدعوا كيف ما تحبوا، أما لازم يكونوا بنفس المقاس. توا نحاول نبدل لون المستطيلات هذه إلى ألوان مختلفة، وانتوما تحبوه بلون موحد لكم حرية الاختيار. تنجموا زادة تزيدوهم أسترة، أما أنا اخترت باش نخليهم هكا. توا نعملوا dupliquer للعنوان باش نكتبوا أسماء أيام الأسبوع بالواحد بالواحد. نصغروا في الخط شوية باش يكون متناسق ومرتوب. ما تنساوش تعملوا اشتراك في القناة وأعملوا j'aime إذا عجبكم المحتوى وتحبوا تطوروا من رواحكم باش تشجعوني نزيد نعلمكم نصمم منتجات رقمية مطلوبة برشا في السوق الرقمي. وتوا باش نبعد المستطيل هذايا شوية لهنا، على خاطر باش نحط مستطيل آخر باش يكون للملاحظات. كيما تشوفوا عملت dupliquer للمستطيل هذايا وزادة للكلمة هذايا، وباش نبدلها إلى ملاحظات. وتوا من éléments باش نلوج على تصاور مزيانين نزينوا بيهم ال design متاعنا كيما تعلمنا من قبل. أنا اخترت هذوما باش نركحهم في بلايصهم كيف ما تشوفوا، وهكا نكونوا كملنا المخطط الأسبوعي متاعنا. باش نتعداو توا للمخطط الشهري. كيف باش نعملوا له نفس الخلفية بنفس الخطوات كيما تشوفوا، والعنوان زادة باش نعملوا له dupliquer ونبدلوه إلى مخطط شهري. وتوا من éléments باش ننزل على تابلو. لهنا تلقاو جداول بأشكال مختلفة، أنا اخترت هذا باش نحاول نزيد فيهم الخانات. من ثلاث نقاط هذم ننزل على ajouter une colonne، وباش نزيدو أسطرة على قد عدد الأسابيع متاع الشهر. كيف من ثلاث نقاط هذم ننزل على ajouter une ligne لين يكملوا عنا عدد الأسابيع اللي حاجتنا بيهم. نعدلوه بالقدا على الصفحة. توا باش نكتبوا أيام الأسبوع ونعدلوهم باش يكونوا الكل بنفس المقاس. من بعد باش نزيدوا زوج مستطيلات باش نخصوا واحد للمهام وآخر الملاحظات. نبدلهم الألوان ونكتب لهنا ملاحظات وغادي مهام. لهنا باش نزيد كلمة شهر ونخلي espace قدامها باش يتكتب فيه اسم الشهر. من Elements نلوج على ligne ونخفف في السمك متاعو. بعد باش نعملو dupliquer باش نسطر المستطيلات هذو الزوز كيما قاعدين تشوفوا. ريتو مسهلها الحكاية وما فيها شيء وممتعة برشا بالنسبة ليا. وهكا تصميم متاعنا ما نقصو كان des stickers باش نزينوه بيهم، مع أنه حتى هكا مزيان برشا وفينو، mais أنا نحب برشا les stickers، هكا علاش باش نزيد juste زوز وباش نكتفي بيهم. وكيف العادة نعملو téléchargement بصيغة PDF à imprimer. إن شاء الله نكون فدتكم ولو بالقليل. وإذا عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. À tout، bye bye.